انا مش فاهم ايه اللي عرف مريم برهام. ايه ده، هو انا ما قلتلكش؟ لا معتصم ما قلتليش. خير، هو مش انا وانت اتفقنا يعني ان انا هقول لمريم على اسم واحده ان انت مرتبط بيها يعني عشان مريم تبعد عنك وكده؟ ايوه. بس انا بقى ايه بقى اللي بيجي على بالنا دايما بقى عشان الحضانه وسيمبا وكده، الاسم اللي جه على بالي قلته بقى. اللي هو ايه بقى الاسم ده؟ ريهام. ريهام، انت قلت لمريم ان انا بحب ريهام؟ بس والله قلت لها اسمها الاولاني بس. ليه يا معتصم؟ ما كنت اديت عنوانها بالمره. والمصحف ما اعرفه، ما قلتلهاش. انت عبيط يا معتصم، انت عبيط يا ابني. في ايه يا سيدي؟ هو ايه اللي فيه؟ انت مش عارف مريم يعني؟ مريم مجنونه يا معتصم، ده زمانها دلوقتي في الحضانه بتولع في ريهام، بالحضانه بالعيال اللي في الحضانه. يا راجل، مريم دي مريم غلبانه وطيبه. ايه ده، ممكن تعمل كده؟ نعم يا اخويا،